الوقت. يقول يا طير عقبي سن خاطرك شاين، خاطرك شين وغيبتي عنك يومين، النقص فيك مبين له بواين، في لمعة الريشة وفي ناظر العين، يا طير أنا وياك كنا خداين، وبيني وبينك ولف ومعامل زين، يوم انتخاوى مع وجيه الضعاين، ونهمل سبوقك في مناسب الخيرين، ولا شمال الهضبتين القراين، شرجي طلال ومن سوى حيز ويمين، ولا عطينا سكة التابلاين، ولا جد عطيناها عليهن حراذين، نصبح على طارات شهب المكاين، بين العراقيين والاردنيين، في ما قعن به سن عيني تعاين، برق الحباري به على أربع وثنتين، ونقضي لنا ايام بذيك الدفاين، ما بين برقع والغدف والبسيتين، ونكسر على ما ينحدر من ضواين، وناخذ هناك اسبوع ولا اسبوعين، وننسف نشاط وسالمين الصخاين، ولو نتعب عندنا مستريحين، قدام يظهر للسقاره زباين، ناس تحوش القوبعه بمروحين، اللي روحوا بمشحنات الخزاين، ما في نحاهم ذوقوها لمرين، واليوم ما بيني وبينك مداين، انا سعودي وانت جاين من الصين، وما لقينا للحباري عواين، ولا توادعنا وداع المحبين، الوقت ما تاليه معنا بزاين، والبر في حادور من حين لا حين، ادناه مليان كراتين فاين، وقصاه ضاق وضيقوا به الضين، وضاقت مناهج طيبين الضغاين، اللي على المقناص بالطير ضارين، واليوم سان اللي حاسيك ماين، هذه سبوقك وانتهض بالجناحين، وهاجر مهاجر مبحرات السفاين للصين، والله اهبط على ضلع قزوين، لو سان عندي ما فراقك بهاين، حنا عزاز ولا نهينا العزيزين، خلك تروح ولا تشوف الغباين، شاملك عفو مثل عفو المساجين. منتدى قبيلة الاكتمة الرسمي.